ويا رب تكونوا بألف خير. وصفتنا لليوم هي الكومبير أو البطاطا المشوية بالفرن. رح نجهزها بطريقة بسيطة ومكونات كتير طيبة، ورح تطلع معكم أكتر من رائعة. بتمنى الوصفة تعجبكم لليوم. إذا عجبتكم الوصفة لا تنسوا تدعموني باللايك والاشتراك بالقناة، ونشوف المقادير وطريقة التحضير. المكونات اللي بنحتاجها: عندي بطاطا. البطاطا نظفتها منيح وحطيتها بورق زبدة وورق سلوفان وشويتها بالفرن على درجة حرارة 250، شواية من فوق ومن تحت لحتى استوت عنا. وبنحتاج زبدة. عندي الزبدة حيواني نكهتها طيبة، بناخد نكهة يعني أطيب. وعندي زيتون، وعندي ملفوف أحمر مع المايونيز، وجبنة موتزاريلا، وعندي مخلل أي نوع بتحبوه، وعندي برش جزر والذرة، ومع المايونيز والكاتشب والخردل والملح والفلفل الأسود. طبعا هدول كلهم حسب الرغبة، بس نحن ما رح نستغني عن الجبنة الموتزاريلا والزبدة. فتحت البطاطا بهالشكل. نحن بدنا نجهزها وهي سخنة. بدنا نهرس البطاطا. نحط زبدة مع شوي ملح، شوي فلفل أسود، والجبنة. بدنا نحط جبنة كمية منيحة، ناخد نكهة ألذ. بدنا نعجنهم مع بعض كتير منيح. بعد ما خلطتها منيح بدنا نحاول نوزعهم البطاطا على الأطراف بهالشكل. نحط الملفوف مع زيتون، المخلل حسب الرغبة، النوع اللي بتفضله، مع الذرة. رح نحط كاتشب مع المايونيز، مع الخردل. وبعد ما خلصت الوصفة لليوم بتمنى انه نالت اعجابكم، وان شاء الله صحة وهنا.